العفو دولة الرئيس، احنا هسه المرحلة هاي فقط نسميها سجل العد، استماره العد، ناخذ اسماء افراد الاسرة ومواليدهم فقط. بعد يوم 22 ان شاء الله راح على استماره الاسرة اللي تطلع لنا البيانات الديموغرافيه للاسرة. نعم. محمد شياع صباح. بس مواليد حضرتك؟ 4/3/1970. الابن او الابنه؟ مصطفى محمد الشياع. 5 ذكور وإناث؟ 2. والوالدة؟ الوالدة طبعا. والوالدة خليها 3. 3 إناث. جنابك الوالدة عايشه؟ ايوه. ورا ما تكملين الاسرة؟ نعم. الوالدة صلته برب والدته. نعم. الله يعطيه الصحة والعافية. الله يحفظك.